اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر كما ينبغي لجزيل فضلك وعظيم إحسانك، ولك الثناء الحسن على عظيم رحمتك وجزيل غفرانك. اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد، وتم حلمك فغفرت فلك الحمد، بسطت يدك فأعطيت فلك الحمد. الحمد لله كثيرا وسبحان الله كثيرا، ونشكره على الدوام كثيرا. أعطانا خيرا كثيرا وصرف عنا شرا كثيرا، فسبحانه من إله عظيم، سبحان من حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. لبيك ربنا وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك. اللهم صل على محمد ما صام الصائمون، وصل على محمد ما قام القائمون، وصل على محمد ما صلى المصلون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وثبت حجتنا، وأجب دعوتنا، وسدد ألسنتنا، واهد قلوبنا، واسلل سخيمة صدورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك، اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم واحفظ ولي أمرنا بحفظك، وأيده بتأييدك. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح البلاد والعباد، ولما فيه عز للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم يا جابر كل كسير، يا ميسر كل عسير،
يا من عليه العسير يسير. حاجتنا إليك كثير وأنت بها عليم وخبير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم، اللهم إنا نسألك بوجهك الأكرم وباسمك الأعظم الذي إذا سألك به السائلون أعطيتهم، وإذا دعاك به الداعون أجبتهم، وإذا استجارك به المستجيرون أجرتهم. يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقدر ولا يقدر عليه، ندعوك يا الله ونسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين جميعا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.